السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنبداو الموديل ام 27 l'installation réparation commande électronique des moteurs. Introduction. La commande de la vitesse des moteurs électriques constitue l'application de la plus importante de l'électronique de puissance. التحكم في السرعة سرعة المحركات الكهربائية من أهم التطبيق اللي هو التطبيق ديالاش التطبيق في الإلكترونيات الطاقة ياك les installations industrielles automatisées utilisent de plus en plus variations électroniques de vitesse électronique soit à thyristor soit pour obtenir la vitesse d'entraînement optimale. يعني في هذه الحالة بزاف ديال سميتو اللي هما قلنا لي سيستيم اوتوماتيزي او لي زانستالاسيون اوتوماتيزي كنستعملوا لي فارياتور دو فيتاس او علاش باش حنا لي فارياتور دو فيتاس اتيريستور باش حنا نتحكموا في هذيك لا فيتاس هي اللي بغينا يعني لي فيتاس دونترينمون اوبتيمال دو ماشين يعني واحد لا ماشين بغينا واحد لا فيتاس يعني كنستعملوا لي تيريستور وكنتحكموا في هذيك لي تيريستور يعني واحد الكوموند باش كنتحكموا في هذيك لا فيتاس ديال يعني لي فارياتور دو فيتاس يعني السيستيم باش خدام يعني بلي تيريستور لي تيريستور باش كنتحكموا عندنا الحق نتحكموا في لي فيتاس ديال لي موتور soit pour asservir la vitesse d'une ou plusieurs moteurs d'entraînement des équipements électromécaniques يعني حنا باش نتحكموا يعني لا سيرفيسمون او لا سيرفير ديال لا فيتاس يعني واحد الموتور ولا بليزيور ديال لو موتور يعني فواحد ليكيبمون اللي هو الكتروميكانيك dans le cas des entraînements contrôlés à vitesse variable يعني في هذه الحاله باش كيكون عندنا لا فيتاس فاريابل اون utilise principalement les moteurs à courant continu يعني واحد لا فيتاس كتغير بزاف يعني كنستعملوا غالبا لي موتور ا كورون كونتيني سيري اي اكسيتاسيون سيباري يعني قريتوا الموديل يعني بما انكم قريتوا الموديل ديال يعني البرانسيب دي موتور ا كورون البرانسيب دي موتور جينيراتريس ا كورون كونتيني هنا غنتكلموا على قلنا واحد سميتو المونتاج كيتسمى مونتاج يعني اون سيري وكاين المونتاج اللي هو اكسيتاسيون سيباري الى موتور وكنستعملوا كذلك لي موتور اكورون التيرناتيف سانكرون اي اسانكرون بطبيعه الحال شفتوا لي موديل اللي هما عندكم في البروغرام اللي هما لي موتور اكورون التيرناتيف اللي كاين عندنا دو تيب دي موتور كاين عندنا سانكرون او اي اسانكرون un variateur de vitesse est un équipement électrotechnique alimenté un moteur électrique يعني واحد variateur de vitesse شنو هو واحد ليكيبمون électrotechnique كي اليمونتي لينا واحد الموتور الكتريك يعني شفنا لا فارياتور في الموديل ديال اخر موديل اللي درنا ديال لوطومات يعني تكلمنا على الفارياتور وكيفاش كيتبرونشا هذا الفارياتور دو فيتاس يعني كما قلنا ان فارياتور دو فيتاس est un équipement électrotechnique alimenté un moteur électrique de façon à pouvoir faire varier sa vitesse de manière continue de l'arrêt jusqu'à sa vitesse nominale يعني في هذه الحاله كتبقى تفاري لا فيتاس نتا ديالك يعني ملي كيكون ساك تقدر تغير لا فيتاس حتى لواحد لا فيتاس اللي هو ماكسيمال نومينال ديالو يعني عندك الحق تغير لا فيتاس اللي بغيتي لا فيتاس بو اتر بروبورسيونال ا لا فالور انالوجيك يعني كما شفنا في الموديل اللي فات يعني لا فيتاس نقدروا نتحكموا فيهم يعني من لي فالور اللي هما انالوجيك فورني بار ان بوتونسيومتر ياك انالوجيك يعني واحد البوتونسيومتر كندورو باش كنفاريو لا فيتاس ولا باغ واحد السينيال اللي هما انالوجيك راه شفنا نيميريك يعني دوك لي زونطري اللي كنا شفنا ال اي 1 ال اي 2 ال اي 3 ال اي 4 يجي d'une unité de contrôle principe de base d'un variateur de vitesse يعني غنتكلموا دابا على البرانسيب دو باز ديال الفارياتور دو فيتاس depuis le venu de la technologie des semi-conducteurs, la variation de vitesse électronique des moteurs électriques est pris le dessus sur l'ancien système. Ces technologies devenues faibles partent toujours du même principe à partir d'une source. La variation de vitesse va recurrer en sortie. يعني احنا على حسب السورس باش خدمنا يعني كنفاريو لا فيتاس حنا واحد السيستيم ديال هذيك لا فارياسيون دو فيتاس كنديرو ابارتيغ ديال هذيك لا سورس اللي عندنا في الديبار يقدر يكون عندنا في الديبار لا سورس كونتيني يقدر يكون عندنا في لونطري اولا كنقولوا في الديبار لونطري ديال
يعني ولا كنقولوا l'alimentation ولا la source alternative يعني على حساب la source. لأن la variateur de vitesse va recurrer en sortie. Une tension triphasée variable يعني هنا مثلا الفارياتور دو فيتاس كيعطينا في الصوت كيعطينا اون طونسيون تري فاريابل اون فريكونس يعني نقدروا نتحكموا في لا فريكونس اي اون امبليتيود يعني نقدروا نفاريو كذلك لومبليتيود بوغ لي موتور ا كورون التيرناتيف. اما بالنسبه لي كورون بالنسبه لي كورون لي موتور ا كورون كونتيني حنا كنستعملوا في هذه الحاله اون طونسيون كونتيني فاريابل. يعني كيفاش هذاك الطونسيون كونتيني فاريابل يعني فاريابل من ناحيه لومبليتيود اولا كنقولوا من لا فالور مويان ديال لا سورتي لا طونسيون مويان ديال لا سورتي كونتيني مويان pour les moteurs à courant continu. Par exemple, عندنا هنايا واحد فارياتور ولا واحد الشيما ديال واحد لا برانسيب دان فارياتور دو فيتاس ا كورون التيرناتيف. في لاليمونطاسيون عندنا واحد لاليمونطاسيون تريفازي اون التيرناتيف. دونك في الديبار عندنا رودريسمون اش كيدير غنتكلموا عليه من بعد. اش كيدير كيحول لينا من طونسيون التيرناتيف لطونسيون كونتيني. هاد السيستيم اللي هو الفلتراج اش كيتم من بعد كيجي الفلتراج داك السيستيم اللي هو كيجي مثلا كورو كونتيني كيردو كورو كونتيني فيكس يعني كونستون. دونك يعني كيفلتري لي بارازيت دوك لي بارازيت اولا كينقص لنا داك لونديلاسيون اللي كاين عندنا في داك الطونسيون يعني داك التغير اللي كيكون حتى هو قليل يعني كيردو لنا كونتيني 100%. هاد السيستيم كيتسمى ابسوربور يعني هاد ابسوربور هذا يعني سيستيم كيتسمى دو فريناج غنتكلموا عليه حتى هو من بعد شنو هو الدور ديالو. من بعد هاد السيركوي اللي هي انترميديير من بعد السيركوي انترميديير هنا عندنا كيكون عندنا واحد الطونسيون اللي هو كونتيني. هاد الطونسيون كونتيني اش كنديرو كنردو حنا عاوتاني من بعد اون التيرناتيف يعني كونفيرسيون اون التيرناتيف. علاش كنستعملو هاد لونديلور باش ديك الساعه نتحكمو فاش لا فارياسيون ديال لا فريكونس في السورتي وكذلك لا فارياسيون ديال لامبليتيود في السورتي. دونك هنا في السورتي هنا كان اليمونتي في هذا السورتي كان اليمونتي الموتور ا كورون التيرناتيف. هنا اذا الموتور كورون التيرناتيف كنقدروا نتحكموا يعني في لاليمونطاسيون اللي غنعطيو ليه كنتحكموا فاش في لا فريكونس او لامبليتيود وبالتالي التغير ديال لا فيتاس ديال الموتور ا كورون التيرناتيف. لا فارياتور دو فيتاس اي كومبوزي اسونسيالمون دان رودريسور يعني هاد المرحله الاولى اللي قلنا رودريسور اش كيدير كيكونيكتي ا اون اليمونطاسيون تريفازي يعني في لونطري ديالو كتكون واحد الاليمونطاسيون اللي هي تريفازي لو ريزو جينيري اون طونسيون كونتيني في السورتي ديالو اش كيعطينا طونسيون كونتيني ا اونديلاسيون ريزيديال لو سينيال ني با بارفيتمون كونتيني. هاد السينيال في هاد الحاله ما كيعطيناش كونتيني 100% يعني لو دريسور بو اتر تيب كوموندي او با. يعني في هاد الحاله يعني في الريدريسمون نقدروا نستعملوا يعني هنا لي كومبوزون اللي هما كوموندي اولا لي كومبوزون نو كوموندي على حسب داكشي اللي بغينا حنايا. دونك ان سيركوي انترميديير يعني هي هذه اللي تكلمنا عليها دابا ان سيركوي انترميديير اجيسون برينسيبالمون سور لو ليساج يعني لو ليساج يعني مثلا كان عندك كورون كونتيني كيكون دوك لي بارازيت داكشي كيردو يعني في السورتي ديالو كيردو ليساج كيليس يعني continue 100% de la tension, les lissages de la tension de sortie de l'hydrisseur. يعني améliorer les composants continus, في هذه الحالة كنقولوا amélioration ديال les composants continus. Le circuit intermédiaire peut aussi servir de la dissipateur de l'énergie lorsque le moteur devient génératrice. يعني في هذه الحالة كنقولوا السيستم دو فريناج يعني بالنسبة للموتور فاش كيكون ديك الساعة ساكت يعني كيكونوا دوك لي زونغولومون اش كيديروا كيوليو حيت دوك لي زونغولومون اش كيتشارجاو بلي كورون. دونك يعني ملي كيكون خدام الموتور كيكون لي زونغولومون فيهم واحد لا شارج كيتشارجو اون كورون. دونك ملي كنسكتو حنا داك الموتور داك الكورون اش غيدير داك لي زونغولومون غيدي شارجاو يعني غيدي شارجاو يعني في واحد السيستيم كنقولوا السيستيم دو فريناج ما يمشيش هذاك الكورون يعني لهاد السيستيم لاجي يعني كيبقى كيرجع كنقولوا هنايا في هذا الصوص هذا يعني كيبقى الكورون حتى كيديشارجاو هذوك لي زونغولومون يعني كيتسمى سيستيم دو فريناج اولا سيستيم الموتور فاش كيسكت كيتحول جينيراتور اولا جينيراتريس. دان اون يعني في هذه المرحله الاخيره يعني كاين اون ديلور كي اونجوندر لو سينيال دو بويسونس اتونسيون اي او فريكونس فاريابل. يعني هذا لونديلور اش كيدير كيعطينا واحد السينيال في السورتي ديالو ما كيعطينا كونتيني كيحولنا للسينيال التيرناتيف. غير هذاك الالتيرناتيف اللي كيحولنا نقدروا نتحكموا فاش في لامبليتيود وكذلك في لا فريكونس. D'une électronique de commande pilotant, transmission et récupération des signaux, le redresseur, les circuits intermédiaires et l'onduleur.
يعني كاين واحد سيستيم اخر ديال الكوموند باش كنكومونديو حنا هاد لي زانتيريبتور ستاتيك، يعني باش نتحكموا على حساب لا فارياسيون ديال، اولا كنتحكموا في لا كوموند ديالهم باش نشوفوا على حساب لا فريكونس اللي غايتينا بالصورتي، اولا كذلك لومبليتود اللي غايتينا بالصورتي على حساب لا فيتاس اللي بغينا. La variateur de vitesse est principalement caractérisée selon la séquence de commutation. يعني على حسب الكوميتاسيون، كوميتاسيون اولا كنقولوا على حسب لا كوموند اللي كان، الكوموند اللي كنعطيو هذا كنقولوا كوميتاسيون اولا الكوموند ديال هاد لي زانتيريبتور ستاتيك. من بعد غنتكلموا على لي زانتيريبتور ستاتيك. La variation de vitesse est principalement caractérisée selon la séquence de commutation qui commande la tension d'alimentation du moteur. يعني في هذه الحاله كنتحكموا في l'alimentation ديال الموتور في لا فريكونس وكذلك في لومبليتود. يعني ملي كنغيروا لا فريكونس او لومبليتود ديال الصوتي في l'alimentation ديال الموتور في الصوتي ديال الفاريتور كنتحكموا كذلك في لا فيتاس ديال الموتور. On a la variation les variations à source، يعني كاين 3 ميثود. يعني لا فارياسيون دو لا سورس دو كورون، نقدروا الا كنت نتحكموا في لا فيتاس نقدروا نتحكموا في لا سورس، نغيروا هاد لا سورس هذه، او لا كذلك نغيروا في لا سورس، او لا كذلك لا فارياسيون دو موديلاسيون دامبلسيون اون امبليتود، يعني نتحكموا كذلك في لومبليتود، يعني لا فارياسيون ديالاش ديال لومبليتود، او لا كذلك في لا فارياسيون دو موديلاسيون دو لارجور دو لامبلسيون. ها هو غنتكلموا عليه حتى هو كذلك من بعد. لارجور يعني كنقولوا لا فارياسيون ا موديلاسيون دو لارجور دامبلسيون، هادشي غنتكلموا عليه من بعد في هذا الموديل هذا.